شنو امنيتك؟ اخذ حبيبتي. ليش ما يعطوك اياها؟ اي والله. من الرافض بيهم؟ ليش رافضك؟ ما قبل. شنو السبب؟ ما اعرف شو السبب، كل ما تقدمها يقول لي ما اعطيك اياها. كم مرة تقدمت؟ 14 مرة. 14 مرة؟ 14 مرة. وما اعطوك اياها؟ ايوه بعد. وتظل تتقدم لها؟ بعد. عمي هذا الحب، باع الحب، 14 مرة متقدم لها وليش ما مطيها اياها؟ والحل؟ اللي يحب يضحي، اللي يحب يضحي مرة. زين، ليش وقت تمل بعد ما تقدم لها؟ ليش وقت تمل بعد ما تقدم لها؟ اخذها وغصبا على خشمي. ويلي. اي والله. مخاف ما يعطيك اياها يا معود، يشوف. اعطيني اياها، خلي يباوع علي. شلون تاخذ؟ اخذها. ما يعطيك اياها. اخذها، كل شيء اسوي. هسه انا ما اعطاك اياها شلون؟ كل شيء اسوي، هذا الشاب كل شيء اسوي. هذا الحب. اي. يا بطه يا معود، هاي اصدقاء والعالم مقوره، طيب حبيبتي خليها. تعبت عمي. تعبت. تعبت والله. تعبت نفسك. زين، اكثر شيء وين تصرف فلوسك؟ على الملابس. تحب الملابس؟ اي. والله انت ستايلك حلو، شاب تجنن. فدوى الروح. فدوى اروح لك حبيبي. زين، شنو توقعاتك باكر لعبه المنتخب؟